السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي. هذا ان شاء الله غادي يكون اوتر تيب ديكزرسيس في لا ستيريوشيمي، ان شاء الله اللي غادي يفيدكم، اللي فيه عاوتاني دي تريك اخرين. غادي نبداو على بركة الله. عندنا في لا كيسيون الاول عندنا دو ستركتور A et B. Donnez le nom correspond à A et B. La deuxième question, A en fichier, يعني donner A en fichier et déterminer les configurations absolues des deux carbones. La disposition, la troisième question, la disposition des liaisons selon Fischer en B est-il correcte? Sinon, donnez la bonne disposition en précisant les configurations. La quatrième question, déduire la relation stéréochimique entre A et B. الوغ بالنسبه لاول سؤال اللي هو لو نون دو ا او اي بي، كنقبطوا يعني داك لا ريبريزونطاسيون دو غرام او لا فيشر وكنحطوها كنكتبوها عاديه اون شين. كتعطينا هاد الشكل هذا اللي هو فيه 4 كربون و دو سبستيتيون اللي هو ان او 2 و لو بروم. والبروم ان او 2 يعني هو جروب سكوندير بحال البروم حتى هو جروب سكوندير، يعني هادو دو سبستيتيون، يعني هادو اصلا ما فيهمش دي جروب برينسيپال وما فيهمش يعني داك التسميه ديال الجروب برينسيپال و سكوندير بحال مثلا في لاسيد كاربوكسيليك او لا في لاسيد سولفيريك. هادو يعني هما اصلا سو سون دي سبستيتيون. الوغ بالنسبه لهاد لي دو سبستيتيون عندنا دو نيترو ياك 3 برومو، عندنا 1 2 3 4 كربون بوتان. الوغ علاش يعني ديك التسميه الاولى غلطه، لا نومونكلاتور الاولى غلطه. علاش؟ على وديت ان عندنا في الالفابي بي سبق من ان، البرومو يعني برومو بي برومو سبق من ان نيترو، داكشي علاش كنقبطوها وكنسبقوها. الوغ يعني لا نومونكلاتور جوست اي 3 برومو 2 نيترو بوتان. الوغ بغيت نهضر على واحد النقطه بالنسبه لي جروب يعني البرينسيپال والسكوندير والتسميات بالترتيب. الوغ هاد لافيش اللي تيعطيوها لنا انا عارفه بان عندي هاد لافيش مبهدله لانها شاهد على العصر، انا قريت فيها وباقا كنقرا فيها وباقا كنخدم بها. هاد لي كلاس اللي عطينا اللي بغيت نقول لكم عليهم انهم بالترتيب. انا زدت الكلور والبروم واليودور و انو 2. هادو راهم بهاد الترتيب كيمشيو، يعني لاسيد كاربوكسيليك بلي بريوريتير كو لاسيد سيلفونيك. ما عرفت فمي ما بقاش تيبغي يخرج الهضر، ما عليناش. يعني هو بلي بريوريتير كو لاسيد سيلفونيك، بلي بريوريتير كو لونيتر داسيد، بلي بريوريتير كو ليستر. وانت غادي بهاد الترتيب. انا غير بغيت نعطيكم هذيك كاشاره، تقدر ما تكونش عندي يعني شي ناس اولا ما يكونوش عارفين الترتيب كيمشي هكا حتى تتوصل للنيترو. هاد الشيء انا راه غير زدتو انا حيت ما عطاوهمناش في هاد لي فيش، وصراحه الله ما كنتش عرفتهم وزدتهم. الوغ دابا عندنا هاد لا ريبريزونطاسيون دو غرام في لا ستركتور دو عندنا اون غرام. دابا خصنا نردوها اون فيشر. الوغ باش كنردوها اون فيشر لابد كندوزو من نيومان. باش كندوزو لنيومان اول حاجه كخصنا نديرو، اول حاجه بعدا عطينا هنايا كنقلبوا على الكربون الثاني والكربون الثالث. فين عطينا هنا الكربون الاول عطينا هنا هنايا، الثاني عطينا هنا هنايا، الكربون الثالث عطينا هنا هنايا. الوغ شنو معنيتها؟ معنيتها ان الكربون الثاني جاي هابط لتحت، ما غادي ماشي بحال اللي كنديرو ديما كيجينا الكربون الثاني هكا يعني كيجينا طالع هكا الفوق هكا وهكا وهكا. لا هنا صافي الكربون الثاني هابط لتحت، غادي نديرو هكا هابط لتحت. داكوغ. وبالنسبه للكربون الثالث هو هذا اللي عنده هاد لي سبستيتيون ديالو ان او 2 سي اش 3. الوغ كنديرو له واحد لا روتاسيون ديال 180 درجه سور يعني ديال هاد اللي في سي 3. شنو معنيت روتاسيون ديال 180 درجه؟ روتاسيون ديال 180 درجه يعني هذا كيجي لهنا، ها هي 180 درجه، هذا كيجي لهنا 180 درجه، هذا كيجي لهنا 180 درجه، باش بلا ما نبقاو تين. المهم انا اي حاجه كتجيني يعني سهله في الفهم كنحاول بابسط حاجه بابسط صوره. هي هذيك ساج 3 كتجي اون يعني ملي تكون عندنا 180 درجه. اما ملي تكون عندنا مثلا 60 يعني 60 درجه اولا 120 درجه كخصنا نحاولوا نتخيلوا ان كيفاش كدور، بحال كتخيلي هذا شي قرص كيدور. كتجينا على هذا الشكل هذا. ها هي ساج 3 كتجينا هنا، ان او 2 كتجينا هنا هي 80 درجه، يعني
80 درجه. بون دابا ملي كنديروها على هذا الشكل هذا شنو تيبقى خصنا؟ تيبقى خصنا ندير لها واحد لا روتاسيون ديال لا روتاسيون من هنا لهنا باش كتولي لنا يعني باش كتكون عندنا لا ستركتور. شتي هي هاد لا ستركتور هي الوحيده اللي كتمكننا نرسمو فيشر. يعني مثلا الا كانت هاد لا ستركتور، الا كانت مثلا هاد لا ستركتور هكا تخليها هكا وترسمي فيشر امبوسيبل. هذه هي لا ستركتور اللي كنبقاو كنقلبوا عليها بلي روتاسيون حتى تعطينا لا ستركتور المناسبه للفيشر. الوغ كو هذه هي لا ستركتور المناسبه للفيشر. هذه ما يمكنناش نرسموا منها لا ستركتور د فيشر. الوغ كنقادوها كنديروا واحد لا روتاسيون اللي كدور لنا هذا الشيء هذا هكا حتى تنوصلوه لهنا. هادشي كيدور معاه، هادشي كيدور معاه. هي درت انا الساج 3 والميتيل. الساج 3 هو الميتيل اصلا، الميتيل ان او 2 كتبقى لنا مع الاش، يعني غير روتاسيون. يعني باش كتقاد لنا باش كتقاد لنا لا ستركتور ديال يعني داك لا ريبريزونطاسيون ديال اليومن، وكيمكننا نردوها اون فيشر. الوغ اون فيشر شنو تيوقع لنا؟ الميتيل هنا كيما عاطينها لنا هنايا، ها الميتيل الهاش كيجينا هنا. ملي كنلقاو نيومان لا يعني لا ريبريزونطاسيون جوست ديال نيومان كتولي كتجينا لا ريبريزونطاسيون ديال فيشر سهله كيما هي كتحطيها. ها الميتيل، ها الميتيل، ها الهيدروجين، ها الهيدروجين، ها البروم، ها هو عاوتاني بالنسبه لهذه اللي لتحت. صوف اننا كنهبطوا هاد الميتيل كنهبطوه لهنا، واللي في شي بلاصه كيبقى في شي بلاصه. يعني هذه جايه في اليمين كتبقى في اليمين، هذه جايه في اليسار تتبقى في اليسار. داكوغ. الوغ بالنسبه لي كونفيغوراسيون انا تنفضل اننا الفيشر نردوها اون كرام باش شي بعض المرات كنلاحظ اننا كنطيحوا في يعني كنطيحوا في هذا في اون فيشر. انا كنلاحظ، المهم انا نقول لكم اللي كاين. انا كنحس بها كتريحني ديك كرام، وتنظن حتى الطلبه غادي يتوافقوا معايا لان كتجيني انا اون كرام كتبين لي اكثر من فيشر. المهم من الافضل يستحسن ان بنادم يعني يديرها بكرام. هذا حسب الراي ديالي الشخصي، والحوايج اللي انا يعني كيجيوني ساهلين كنحاول نتوما نوصل لكم بها المعلومه، يعني نوصل لكم المعلومه بطريقه سهله. يعني كنحاولوا نديروها اون كرام باش كتجينا سهله. كما كتشوفوا عندنا هنايا درنا الكربون الثاني هنا. اللي مازال ما شاف لي فيديو الفاتو غادي يشوفهم على وديت ان هاد يعني شي حوايج قلتهم في داك لي فيديو ما يمكنش نبقى كنعاودهم في كل فيديو. كما قلت ان يعني ملي كدير الكربون الثاني هنا كيكون هذا اليمين هذا الشمال، هذا اليمين هذا الشمال، باش بلا ما كتبقى كتفكر بلا قياس. دونك داكشي انا اللي كندير هنا. كندير الكربون الثاني، الميتيل، الهيدروجين جاينا في اليمين كيبقى لنا اون افون، البروم جاينا في الكوش كيبقى لنا في الكوش. ونفس الشيء بالنسبه لهادي، يعني كيجينا دابا كنشوفوا غير شكون يعني اللي كنديروا لهم لا نيموروتاسيون، شكون لي بريوريتير كو لاخر. عندنا اول واحد هو البروم، الثاني عندنا هو الكربون الثاني هو اللي كياخذنا الرتبه الثانيه على وديه الميتيل يعني اس اش 3 يعني هذه اكثر منه. والهيدروجين كتجينا اس ولكن عندنا هنايا واحد الهيدروجين اون افون، يعني كنقلبوا لها لا ستركتور ديالها اس كتولي لنا ار. هنا عاوتاني نفس الشكل نفس الشيء. عندنا هنايا الان او 2 هي رقم واحد. عندنا هنايا جوج، الكربون الثاني هو جوج لانه عندنا ملاصق لنا مع الميتيل والبروم. باغ كونطخ سي اش 3